السلام عليكم، اش اخباركم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وفي احسن الاحوال يا ربي. مرحبا بكم كالعادة في قناتي وقناتكم كريمة كاتيا للمواضيع المختلفه. من بعد ما الوالدين ديال فرح الفاسي توفاو، فهي حسات بواحد الفراغ. وراه اخر مرة كانت قالت للمتابعين ديالها انها كتحس باليتم، وهي صراحة راه صعيبة فقدان ديال الوالدين، شي حاجة اللي ما كيعرف بالقيمة ديالها الا اللي فقدهم، ولا اللي كيكون في الوضعية هو اللي غادي يحس بها. ومن بعد ما تعرضت للخيانة من طرف الزوج ديالها، يعني كانها كتعيش حاله اكتئاب، حالة نفسية اللي شوية صعيبة. فمؤخرا نزلت واحد ال post اللي كتبات فيه: انتقلت الى رحمة الله رغبتي في النقاش وتحمل الناس، ما نقول شكون بحالي. فرواد التواصل الاجتماعي والناس اللي باغيين يطلعوا les pages ديالهم خداو هذا الامر على انها يا اما محاولة انهاء الحياه، قالوا بانها راها ماتت. المهم راه ما كاين لا وفاه لا حتى شي حاجه، الخبر راه غير صحيح. وبسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.